السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. نتمنى تكونوا بخير على خير. شارك معكم الفيديو ديال الكيكه، كيكة سهلة ماهله. الوصفة ديالتنا ناجحة 100%، كيكة اقتصادية، المقادير ديالها قلال، ما فيهاش حاجة كثيرة، بالزربه تدوز، ما تاخذش معنا الوقت بزاف باش تصايب. نتمنى من الله الفيديو يعجبكم. سولني خوتي خواتاتي في ال like، غير فضلا معكم ليس امرا. بارطاجيو مع العائلة والاحباب اللي عنده الفيسبوك ولا اللي عنده الواتساب الانستغرام، بارطاجي مع العائلة والاحباب. ما تنسونيش بكومونتراتكم الزوينة، الله يخليكم ويخلي لكم معز عليكم. وتبارك الله الكيكه كي جات من الوسط تدي من ذهبه، كيف من الفوق كيف من التحت، تدي زوينة بزاف. قطعت معكم الطريف باش نوريكم كي جات. ندوزو مع المقادير. كاس ديال السكر سنيده، كاس ديال عصير الليمون دارون طبيعي، جوج كيسان ديال الدقيق، جوج معلقات ديال الكاكاو، جوج معلقات ديال crème pâtissière، جوج ديال قبيصات الملحة، ديال vanille، ندير البيض، الكيكه راه ساهله ماهله، ما فيهاش الخدمة بزاف، المقادير ديالها قلال، ما فيهاش حاجة كثيرة. كاس ديال الليمون، دير سنيده، دير دانون طبيعي، نبدا في المقادير. تبدا بالزلافه، نبدا بالطحين شوية بشوية، ما نكثرش. دير crème pâtissière، خلطها بالخليط مزيان. ندير الطحين، ما غاديش ندير الكاس كامل، غنخلي منه. نخدم دابا الخيط مزيان. دابا ال moule بواحد شوية ديال الزبدة، درت ليه الطحين، درته في الفريغو باش نلقى ديك الزبدة زبدات. تجي زوينة الطريقة اللي ديري ال moule فيه الزبدة وديري فيه الدقيق وديري فيه الفريغو. خلط دابا الخليط مزيان، تيولي داير دوك المفرقعات. معلقه ديال الخل، هذا هو القياس دابا ديال الخليط. دابا ولا داير دوك الفرقعات. نجيب واحد الزلافه غادي نقسم هذا الخليط، النص غادي ندير فيه الكاكاو والنص غنزيد فيه معلقه ديال الطحين. ندير دابا على القياس. الطويسه درت فيها 3 ديال المعلقات ديال الكاكاو. تا هذا هو القياس اللي هز لينا الخليط. كاكاو راه ما درت دوك 3 معلقات، راه درت يكون شي معلقه ونص. الخليط راه قليل ما فيهش بزاف. الطحين غادي نزيد عا شوية بشوية، قد شوية كنساط لينا على الخليط. القياس ديال يكون شي 2 معلقات هكاك. كان الخليط باقي خفيف، بغيت نوازن دابا الخليط البيض مع الكحل يجيو مقادين. هذا هو المول اللي كنديره في الثلاجة جمد. دابا الكثير وغنخلي على القليل. مشى على بهاد الطريقة نهبط الخليط كامل. هبط دابا هاد الخليط البيض اللي باقي مع شوية، مبقاش بزاف بحال الاول، راه درت الكثير ديالو. غادي نزر لهاد الجناب بهاد العويد بحال هكا. راه طابت بالزربه، ما خاطش الوقت بزاف. درت دابا الطبيسيل فوق المول، هذا هو الوجه اللي جات اللي الكيكه زدت ندهبها كيف من الفوق كيف من التحت. ذوبت شوية ديال الشوكولاط نجي الوجه ديال الكيكه. كنت الصراحة كنت غنخليها هكاك، تتعجبني انا كيكة بحال هكا خفيفة ما تكونش فيها الشوكولاط، ولكن ولاد خويا بغاو الشوكولاط، عقبت زينت كيكة والشوكولاط. طيب غندهن كاع الوجه ديالها، غندهن الجناب، ما غاديش نكمل الكمية ديال الشوكولاط، راه كاين كثير الشوكولاط. زينت الكيكه بحبيبات الشوكولاط vermicelle. مشيت على كاع بهاد الطريقة. دابا ملي زينت الكيك بالشوكولاط ودرت ليه vermicelle، جا الدري ولد خويا الصغير عجباتو الكيكه بزاف، ما عندوش هو مع الكيكه اللي هتكون عادية، تيبغي الكيكه اللي هتكون فيها الشوكولاط. لكن تبارك الله جات الكيكه جات خفيفة وجات زوينة. تنشكر كاع المشاهدين وكاع اللي متبعيني من بداية القناة، تنشكر الناس اللي بحال دخلوا عندي القناة. قطع معكم واحد الطريف نوري لكم كيف جات. رانا دابا شاده التليفون عافيدي باش كملت التصوير، من جي قلت الكيك شاده التليفون عافيدي. خوتي خواتاتي ما تنساوليش بال like، عارف الله معكم ليس امرا. خليو شي commentaire يكون زوين، الله يخليكم ويخلي لكم ما عز عليكم تحفيز القناة. نشكر اصحاب القنوات اللي دخل عندي تندخل عندو، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.